السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في فيديو جديدة وفي قضية جديدة. القضية ديال اليوم غادي تكون مغربية 100%. وقبل ما ندخلوا في التفاصيل ديال هاد القصة هادي، بغيت نقول لكم غير واحد الحاجة. هاد المحتوى اللي كندير كيكلفني مجهود كبير، وراكم عارفين كياخد الوقت باش ندير لي ريشيرش ديالي على القصة وبزاف د الحوايج. الله يخليكم الا نتوما كان كيعجبكم حتى نتوما هاد المحتوى وكتعجبكم الطريقة ديال السرد ديالي، ما تنساوش دعموني، تابوناو في لاشين وديروا واحد لايك وخليو لي شي كومونتير زوين بحالكم. راه فاش كنشوف لي ستاتيستيك كنلقى بزاف ديال الناس اللي كيتفرجوا فيا ما دايرينش فولو. فإلا كان كيعجبكم هذا المحتوى ما تنساوش تشجعوني وديروا واحد فولو. الأحداث ديال هذه القصة هذه وقعوا بالضبط في مدينة سلا في سنة 2002. غادي نمشيو عند واحد الأسرة اللي كتكون من 5 ديال الأفراد، الأب والأم وعندهم 3 ديال الوليدات. البنت الكبيرة اللي سميتها بشرى في عمرها 14 سنة، وعندها جوج خوتها صغار منها، واحد في عمره 10 سنين وواحد في عمره 7 سنين. والأب كان طالب معاشو على قد الحال، كل مرة وفاش كيخدم على حسب المواسم كيدير في الراشق. مثلا في العيد الكبير كيدير هداك الشيء ديال الشوا وديال الفاخر وديال التبن، وفي العيد الصغير كيحط فراشات ديال الحوايج ديال الوليدات الصغار، وفي عاشوراء كيدير اللعاب. ومن غير هاد المواسم مرة كيبيع الخضرة، مرة كيبيع الحوت، مرة الديسير، وهي غادة. كانت هذه هي الخدمة ديالو اللي كيصرف بها على العائلة ديالو الصغيرة. المهم، باش ما ندخلوش بزاف في تفاصيل هاد العائلة، غادي نركزوا مع البنت الكبيرة اللي سميتها بشرى، حيت الأحداث ديال هاد القصة كاملة كدور عليها هي بالضبط. المهم، ما دازش مدة طويلة، بشرى غادي تقدم ليها واحد الشاب في عمره 27 سنة. من بعد ما سول عليها وسول على عائلتها وعجباتو البنت، تقدم ليها وخطبها. المهم بشرى جلسات معاه وتفاهموا، عجباتها العقلية ديال هاد الشاب هذا، فغادي يقرروا يتزوجوا. فعلا من بعد زواجها غادي تنتقل تعيش معاه في الشقة ديالو. كانت بشرى عاجبها الحال مع الزوج ديالها، صدق الله يعمرها دار، كان موفر ليها كل شيء وما عمره قال ليها لا، وكان كيعاملها معاملة حسنة وطيبة. من بعد عامين على زواجهم، بشرى غادي تولد بنيتها. بالنسبة للخدمة ديال راجلها، كان نجار حريفي، حرفتو مشكورة ودائما كيشكرو الخدمة ديالو، لدرجة أنه كيمشي كيخدم الناس بعادين وكيوصل لهم الخدمة ديالهم للمدينة ديالهم. فراجل بشرى كان دائما كيتنقل ويمشي يوصل السلعة لمواليها. وفي واحد النهار كان خاصو يوصل واحد السلعة، واحد الصالون كان صايبو لواحد العائلة في مدينة مكناس، وهو غادي في الطريق مسكين غادي تقلب به الطوموبيل وغادي يتوفى. وفي ديك اللحظة اللي غادي تقلب حياة بشرى، رأسًا على عقب. المهم ما عرفات ما دير، الدنيا دارت بيها. وديك الشقة اللي كانوا ساكنين فيها هي وبنتها وراجلها كانت غير ديال الكرا. فغادي تقرر أنها تهز بنتها ويمشيو يعيشوا هي وبنتها عند دار والديها، لأنها ما عندها ما خداماش والدار ديال الكرا ما يمكنش لها تخلص الكرا وتخلص مصاريف بنتها بوحدها. فغادي تقرر تعيش هي وبنتها في دار والديها، وحاجة عادية مع المسؤولية ولات عندها جديدة والبنية اللي ولات في عنقها. بشرى غادي تقرر تخرج تخدم. أنا غادي تبقى تخدم في أي حاجة، مرة في الميناج، مرة في المعامل، كل مرة وشنو. بشرى كانت واحد البنت اللي آية في الجمال، طويلة تبارك الله وعاطية للعين، واللي شافها كيتمناها. دازت غير مدة قصيرة غادي تقدم ليها واحد الشاب بغا يتزوج بها اللي سميتو محسن. محسن كانت عنده 30 سنة، غير شاف بشرى قال منها نخلاق، ولكن كانت النية ديالو حسنة. دخل من الباب، مشى عند والديها وقصدهم وقال لهم أنا بغيت بنتكم للزواج. وحتى والديها بدورهم صارحوه من الأول، قالوا ليه بنتنا راه كانت مزوجة والزوج ديالها توفى وراه عندها بنيت. محسن هاد القضية ما كانش عنده فيها مشكل نهائيا وما قلقاتوش، قال لهم أنا قابل ببشرى وقابل حتى بنتها، ما عنديش مشكل، أنا عجبتني ودخلت لي الخاطري. المهم هي نتزوجوا أنا وياها ونتفاهموا، وبنتها راه اللي بغات إما تعيش معاكم ولا معانا ما عنديش مشكل. بشرى فاش اقترحوا عليها الفكرة في الأول رفضات، قالت لهم أنا صافي دوزت حقي من الزواج. وهي فعلا كانت كتبغي راجلها الأول فما قدرش نساها بسهولة. قالت لهم أنا صافي مبغيتش نتزوج على بنتي، بغيت نربيها ونخدم عليها. ولكن والدين بشرى كان عندهم رأي آخر، قالوا لها لا بنتي ما يمكنش تفني راسك وانت في عز شبابك باقا صغيرة، السيد راه باغيك انت وبنتك، وزايدون راه خدام مزيان وقادر يعيشك مزيان، علاش غادي تفني راسك وانت باقا صغيره؟ واللي بغيتي راه بنتك تقدري تخليها معانا تعيش بخير وعلى خير، ومره انت تجي تشوفيها وعيشي انت بوحدك مع راجلك. بشرى غادي يبقاو عليها حتى غادي تقنع بهذا الزواج، ولكن يا ريتها ما قبلاتش بهذا الزواج هذا. السيد مع الوقت غادي تبدا تكتشف فيه حقائق اخرين اللي كان مخبيهم عليها تماما. السيد عطاها غير الشراب والقمر، كل ليلة كيجيها سكران،
ولا مشات حتى نطقات بشي كلمة غادي يقلب عليها الدار سفاها على علاها. كل ليلة يجيها سكران ويلعب القمر حتى لدرجة ولا كيدخل الشراب للدار ويشرب قدامها وهي ما عندهاش الحق تهضر. البنت عيات ما تصبر، نهار على نهار كتقول اليوم يتبدل غدا يتبدل، ولكن كتحس براسها غير كتخوي الماء في الرملة. واحد النهار صافي فقت من النعاس طاجة، قالت هذا هو آخر نهار ليا في هاد الدار. هزات حويجاتها وقصات دار والديها، غير وصلت عندهم كتبكي وتشهق. قالت لهم عندكم تقولوا لي رجعي لداك السيد، هاد الهضره هي اللي ما عمرها غادي تكون. والديها ما فهموا والو، قالوا لها غير شرحي لنا شنو واقع. بدات كتعاود ليهم والدموع في عينيها. قالت لهم هاد السيد هذا راه مكرفس عليا، تخيلوا غير هاد المده القصيره اللي عشت معاه، السيده رجعت حالتها للدار، ما كيصرف عليها، زيدها بالصهير والشراب والقمر، زائد الضرب. صافي السيده وصلت بها للحد. والديها قالوا لها ايه يا بنتي، جلسي في داركم وصافي، القرار اللي خديتيه حنا معاك. فعلا داكشي اللي غادي يكون. من بعد مده وهي جالسه في دار والديها، بشرى غادي ترفع دعوه ديال الطلاق ضد راجلها. لقات راسها براسها، الراجل اصلا اللي ما كانش باغاه من الاول، غير والديها اللي ضغطوا عليها باش تتزوج به. سمحات في بنتها على قبله، ويا ريتها ما تزوجاتش كاع بهاد السيد. غادي يتم الطلاق بيناتهم. وبشرى دبرات على خديمه وغادي ترسم في واحد المعمل ديال الخياطه. دازو سنين وسنين حتى وصلت بشرى لسن 27 سنة. واحد النهار وهي راجعة من المعمل الخياطة اللي خدامة فيه، غادي يوقفها واحد السيد. السلام عليكم. وعليكم السلام. نعم سيدي شنو بغيتي؟ عافاك اختي وقفي راه ضروري بغيت نهضر معاك شي هضرة مهمة. بشرى قالت شكون هذا وشنو هاد الهضرة المهمة اللي بغا؟ قالت لي إيه قولي يا سيدي شنو هاد الهضرة اللي بغيتي؟ عافاك اختي راه انا هذه مده وانا كنتبعك وباغي غير نهضر معاك وما قادرش نهضر حشمان، ودابا جات الفرصه، غير عافاك سمعي لي شنو بغيت نقول لك. واش قالت لي انا كنسمع قول لي شنو كاين. قال لي عافاك انت راه كتعجبيني وانا راه باغي نتزوج وانا ما باغيش نتفلى ومستعد من غدا نجي لداركم، والله يخليك عطيني غير فرصه وانا راه كنبغيك وانا راه هذه اكثر من شهر وانا كنتبعك وكنتعقبك حتى لدارك فين ساكنه. واش راه غير سمعت هذا الشيء طلعت معاها البروده، ما بقاتش كتحمل حس الزواج. كيف ما عرفتو راه الزواج السابق ديالها كرهها في الرجال وما يجي من جهته. قالت لي شوف اخويا، راه واقيلا غلطتي في النمره، هذه انا اخر وحده غادي تبغي تتزوج معايا هي انا واحد السيده مزوجه وعاوده مزوجه وعندي بنت، ما كنفكرش نهائيا في الزواج. هاد الشخص هذا سميتو عزيز، ملي سمع بشرى شنو قالت هاد الشيء ما اثرش فيه. قال لها شوفي يا بشرى، انا راه باغيك واخا تكوني مزوجه حتى 100 مره، انا باغيك انتي، ما كيهمنيش الماضي ديالك، وانا قابل بنتك وقابل بك كيف ما انت هي. بشرى هاد الهضره ما اثرتش فيها نهائيا، حيت فايته وسمعتها شحال من مره. قالت لي عافاك، بلا ما تضيع ليا وقتي ما نضيع لك وقتك، عافاك اخويا راني ما مسالياش، ما تبقاش عافاك توقفني وما تبقاش تتبعني. ومشات بحالها. عزيز ما فقدش الامل، بقى كل نهار كيتبع بشرى ويتسناها ما تخرج من المعمل ويوقفها عاوتاني كل نهار كل نهار. عافاك بشرى انا راني كنبغيك، انا راني ما ماشي بحال دوك الرجال، الله يخليك عطيني فرصه الله يخليك. واش بقيت كدورها في راسها كل نهار؟ تخيلوا معايا كل نهار يوقف لك نفس الشخص ويبدا يعترف لك بالحب ديالو كل نهار، اكيد غادي تحرك فيك شي حاجه. واش بقات كدور هاد الشي في مخها وكتقول كيفاش هاد السيد كيانسيستي عليا بهاد الطريقه ومتشبت بيا وهذا، اجي نعطيه فرصه ونشوفو. عطيت فرصه زعما لما قبل منه ما عرفتي، لان هي فعلا سنين وهي رافضه فكره الزواج، بقات خدامه على بنتها وخدامه على راسها، ما بغاتش كاع تزوج. ولكن ملي جا هاد الشخص هذا اللي سميتو عزيز، بدل ليها الفكره ديالها على الزواج. بشرى عطات فرصه لعزيز باش يجلسوا ويهضروا ويتفاهموا مع بعضياتهم. عزيز بدورو أكد لبشرى أنه ما غادي يتهلا فيها ويعيشها أحسن عيشة، وما عمرو يبكيها ولا يقلقها. فبشرى وعزيز غادي يتزوجوا المرة الثالثة، بشرى غادي تتزوج وغادي يمشيو باش يستقروا في الدار ديال والدين عزيز. هما ساكنين الفوق ووالديه لتحت. ما عزيز ما كانش عنده دار مستقرة، فقرر أنه يسكنها مع والديه، واخا هما راه ماشي في دار وحدة كما قلت لكم. بشرى وعزيز غيسكنوا الفوق ووالديه لتحت. وهنا غادي يوقع المشكل اللي ما كانش بشرى ضاربة ليه الحساب. ما عندهاش مشكل مع راجلها فعلا، ولكن عزيز عنده واحد اختو باقا بلا زواج اللي عايشه مع والديه. هنا بدات كتقلب على بشرى وكتجبد مع المشاكل باي طريقه. كل مره كتحكي عليها، كل مره تقول لها هضره، كل مره دائما كتحاول تجبد معاها الصداع. الخدمه ديال عزيز ما كانش مستقره، يعني ما كيمشيش للخدمه ويرجع للدار يوميا، لا،
كنخدم في واحد الشركة اللي كيسوقوا الرموكات، فما كيباتش يوميًا في دارو، يقدر شي ليلة يمشي لمدينة بعيدة ويبات في الطريق وعاد يرجع من بعد، هاكا الخدمة ديالو ما كانتش مستقرة 100%. هنا ولا عزيز مسكين غير كيرجع من شي سفر كتشدو ختو، السيد داخل باش يرتاح من السفر ومن الخدمة ومن العيا والتمارة ديال الخدمة، كتلقى ليه من الباب. أجي نقول لك أخويا راه مرتك فعلات ليا، مرتك ما مزياناش، مرتك شادة معايا الضد، مرتك ما كتشقاش، عاطيها غير النعاس، كتفيق حتى ل12. المهم السيدة كطبخ ليه ودنيه بالهضرة، يطلع لدارو حتى هي يلقى مراتو حتى هي موجدة ليه الشكاوي، "اختك ما بغاش تعطيني اتساع، خصك كتخشي ليا الهضرة، ما بغاش تبعد مني." حتى مسكين راسو غادي يتنفخ بالمشاكل والصداع، والو الراحة، الراحة ما كايناش في الخدمة، الراحة ما كايناش في الدار، كي غيدير هاد السيد؟ حتى لواحد النهار عزيز كان مسافر عندو خدمة في وجدة، هنا غادي تنوض خت عزيز وبشرى غيتقاتلو، وحدة تضرب في الأخرى، الأخرى جبداتها والأخرى تا هي ما خلاتش من حقها. هنا بوش غادي تقول صافي أنا ميمكنش ليا نبقى عايشة في هاد الدار مع هاد اللوسة هادي، جمعات حوايجها ومشات لدار والديها، قالت حتى يجي راجلي ويدير ليا حل، حتى غادي يرجع عزيز من السفر وغادي تصدم بلي مراتو ما كايناش. هنا اختو غادي تستغل الفرصة، قالت ليه شتي في أول مشكل وقع مشات لدارهم بس كتحرش فيه، مراتك راه فاعلة، مراتك راه سحارة بعد عليها. جاب الله عزيز مسكين بعقلو كيميز الصح من الخطأ، قرر يمشي عند مراتو ويفهم شنو واقع ويرجعها لدارها. عزيز غير وصل عند بشرى جاتو من الاخر، ما عاودت ليه لا مشكل لا والو حيت اصلا عارف المشاكل اللي بيناتهم. قالت ليه شوف انا واحد السيده شبعانه مشاكل، دوزت في حياتي المشاكل بزاف، ما نقدرش نعيش مع ديك اختك، اما دير ليا حل وكري ليا داري بوحدي بعيد عليها، اما نتفارقوا. فعزيز بدورو غادي يتفهم الامر وغيتفهم مراتو، لان عارف هاد المشاكل اللي كيوقعوا ما بين اليوسه وما بين المراه. غادي يقول ليها صافي مرحبا، من غدا نبداو نقلبوا على الكرا، غادي يخرجوا يبداو يقلبوا على الكرا مجموعين حتى غادي يطيحوا في واحد السيد اللي سميتو عبد القادر، عنده واحد البارتما سفليه خاويه باغي يكريها. هاد السيد عايش بوحدو، راجل كبير في العمر والزوجه ديالو متوفيه، عنده دار سفليه خاويه وهو ساكن فوق منهم وعنده سطح. المهم مول الدار تفاهم معاهم على الثمن ديال الكرا، عزيز مشى جاب الرحيل ديالو من دار باه وتحولوا وفرشوا دويرتهم، وبشرى فرحات ما قدها فرحة، وأخيرا غادي ترتاح من المشاكل والصداع. صافي حتى لواحد النهار عزيز كيف العادة كانت عنده خدمة في مدينة أخرى بعيدة، وبشرى بقات بوحدها. ديك الوقيته بشرى خرجت كتنشر التصبين ديالها في لاكور ديالها اللي عندها في الدار، فمول الدار غادي يشوفها من الفوق، طلع عليها كتنشر في التصبين، ما قال لها حتى كلمة، ما بغاش يهضر مع المرا، خلاها حتى تجي الراجل ويهضر معاه، تسنى حتى رجع مول الدار لعند مراتو وهضر معاه، قال ليه راني شفت داك النهار المدام ديالك غير بالصدفة كتنشر في لاكور، انا ما عنديش مشكل الا بغيتو تنشروا في السطح وكانوا عندكم حويجات زعما كثارين، هكا السويتات ديال السطح لا بغات مولات الدار تطلع تنشر تاخد راحتها. وهذا الشيء كيعني حاجه وحده، ان هاد مول الدار هذا ارتاح لهاد الناس وبغى يكون طيب معاهم، عطاهم السوالتات وداك الشيء لان ما غاديش يلقى احسن منهم، بغاهم يطولوا معاه في المده ديال الكرا. ما علينا، عزيز كيف العاده كيمشي لخدمته كيمشي للمدن بعاد كيف العاده، حتى لواحد النهار المهم بشرى فعلا بدات كتطلع تنشر في السطح. واحد الليله مول الدار عبد القادر راجع من الصلاه ديال العشاء ديالو، وفي العاده كل نهار كيمشي للجامع ويجي، بان ليه باب الدار ديالو محلول، قال او كيفاش باب الدار ديالي محلول، ياك ما السيده طلعت تنشر في السطح وخلات لي الباب محلول. طلع السيد درجه بدرجه درجه بدرجه حتى وصل للباب ديال السطح، فغادي تصدم بداك الشيء اللي غادي يشوف قدام. بشرى جثة هامدة غارقة في دماياتها، عبد القادر بقى غير مصدوم، ما عرف ما يدير، بدا كيغوت عباد الله عباد الله السيدة ميتة هنا عتقوا الروح. فعلا غادي يعيطوا للبوليس الناس تما اللي غادي يجيو في البلاصة، بداو كيديروا المعاينة لديك البلاصة وكيتسناو في فرقة التشخيص القضائي باش يديروا الخدمة ديالهم. أول حاجة غادي يلاحظوا البوليس أن الحبل ديال النشير منشور فيه غير النص ديال الحوايج والنص الآخر باقي في البانيو، يعني السيدة كانت كتنشر وكتصبن او ميم طون ولكن ما كملات لا تصبين لا نشير ديالها. هنا الاحتمال اللي قالوا البوليس ان ممكن بشرى انها خلات الباب محلول ديال باب الدار والمجرم طلع حتى للسطح وصفاها ليها، ولكن شنو السبب ديال هذه الجريمه؟ علاش غادي يصفيها ليها بهذه الطريقه هذه؟ واش هذا الشيء هذا كيتسمى
تصفية حسابات ولا حاجة أخرى. من بعد قرروا يديروا المعاينة ديال الدار ديال عبد القادر اللي كاينة تحت من السطح. فملي دخلوا غادي يلقاوها كاملة مرونة وكلها الحوايج مليوحين مفرتكين مريوم مجبود. هنا قالوا ممكن يكون الدافع ديال هاد الجريمة هو السرقة. من بعد غادي يقرروا يسولوا مول الدار عبد القادر اللي عاود لهم القصة من الاول حتى الاخر. قال لهم انا هاد السيده كريله هي والزوج ديالها، وانا اللي قررت نعطيهم السوارتات باش يطلعوا ينشروا ولا بغاو ينشروا ولا يطلعوا السطح في اي وقت. قالوا ليه فين كنتي فاش وقعت الجريمه؟ قال لهم انا يوميا كنمشي نجلس في واحد الجريده اللي حدا الجامع، ومن تما كنمشي نصلي، وما بين وقت ديال الصلاه والصلاه اما كنبقى جالس في المسجد كنقرا القران ولا ندير شي حاجه، ولا كنلعب كارطه مع صحابي في الجرده. هنا البوليس غادي يقرروا يعلموا الزوج ديال الضحيه. من بعد ما اتصلوا به وخبروه باللي وقع، مسكين ما عرف باش تبلى، كان خدام في مدينه اخرى. رجع. هنا بداو التحقيق معاه وتاكدوا انه كان خدام فعلا داك النهار. من بعد ما اتصلوا بالشركه اللي كان خدام فيها واكدوا ليه بنفسهم ان السيد كان خدام في مدينه اخرى. من بعد ما داروا تشريح للضحيه اكتشفوا انها توفات بثلاثه ديال الطعنات في الظهر ديالها. ومن بعد ما ماتت المجرم، تخيلوا معايا، تعدى عليها وهي ميته، لدرجه غادي يلقاو الحمض النووي ديالو باقي تما. وهذا الشيء غادي يسهل عليهم التحقيق. هنا البوليس غادي يرجعوا لمول الدار عبد القادر اللي ما ارتاحوش ليه في الطريقه ديال الهضره ديالو فاش كانوا كيديروا معاه التحقيق لاول مره. علاش؟ لانه الشكوك كامله كتقول انه هو مول الفعل. عاودوا معاه التحقيق. انا بغيت نقول لهم ها انتم يمكن لكم تاكدوا من صحابي اللي صليت معاهم داك النهار ولعبت معاهم كارطه، فعلا غادي يمشيو عند صحابو اللي غادي ياكد لهم غياكدوا ليه انهم صلاو معاه داك النهار. ولكن سولوه قالوا ليه شنو تسرق لك من الدار؟ واش تسرقات لك شي حاجه حيت شفنا داك الشيء مخربق في الدار والمال مجبود؟ قال لهم لا لا انا ما عنديش شي حاجه ثمينه في الدار، ممكن فعلا شي واحد يكون دخل ولكن راه ما تسرق ليا والو، انا اصلا ما كنحطش فلوسي كاع في الدار. هنا البوليس غادي يتزادوا الشكوك ديالهم. هنا البوليس غادي يديروا واحد الخطوه، غادي يقرروا ياخذوا لعبد القادر عينه من الحمض النووي ديالو بلا ما يحس، وغادي يقارنوها مع الحمض النووي اللي عندهم. وهنا المفاجاه، غادي يطلع تطابق 100%. هنا غادي يقرروا يجيبوا عبد القادر لعندهم هاد المره باش يقر ليهم. ولكن تخيلوا معايا السيد غير ما زايد فيه والو، ناكر نكره وحده، انا ما يمكنش ندير هاد الجريمه، انا واحد السيد داخل سوق راسي، انا واحد السيد راجل كبير كنصلي، اش داني لهاد الشيء هذا، انا ما يمكنش ليا ندير هاد الشيء. ولكن البوليس زيروه ديال بصح، قالوا ليه التهمه راه ثابته عليك، غير قر. السيد باقي معكس غير ما زايد ناكر. هنا غيديروا معاه واحد الحيله، قال ليه شوف راه حنا بدورنا الا اعترفتي راه غادي غير نتعاونوا معاك ونسهلوا عليك هذا الشيء، حيت انت راجل كبير، في عوض ما غادي تاخذ الاعدام ولا المؤبد غادي نخفوا عليك شويه الحكم. هنا عزيز اخيرا غادي ينطق. من الاول الغرض ديالو ما كانش انه يدير خير ويعطي العزيز الساروت ويدير فيهم منفعه، لا، الخطه كانت عندهم دروسه. فاش عطى العزيز الساروت بغى غير باش ينفرد بمراته. والحقيقه هي انه فاش جات بشرى كتطلع السطح مره على مره، في الاول دخلها غير بنتي وانا بحال باك، حسبيني بحال الوالد ديالك، لا احتاجتي شي حاجه. بشرى حتى هي بدورها ارتاحت ليه ولات كتجمع معاه وكتعاود معاه زعما بحال الوالد ديالها، وكتعاود ليه على المعاناه ديالها وشنو داز عليها. فهو بشويه بشويه بدا كيبدل التعامل وكيبين ليها الحقيقه، بدا كيتقرب منها ويتحرش بها. بشرى هنايا تصدمات، قالت هذا ياك مصطيك لاباس، بدات كتفاداه وكتقمعو. ولكن دارت واحد الخطأ، أنها ما علماتش راجلها بالحقيقة، خافت لا ينوض شي صداع كبير ويصدق دابز معاه ولا قال. بقات مخبية داك السر بينها وبين راسها، زائد بقات تطلع للسطح أشاك حتى لداك النهار اللي وقعات فيه الجريمة. بشرى كيف العادة طالعة للسطح كتسبن وكتنشر حويجاتها حتى غادي تسلط عليها الشارف الهارف. بدا عاوتاني بالبسالة ديالو والدسارة ديالو. هنا بشرى صافي صبرات ليه بزاف، طلع ليها الزعف، بدات كتغوت عليه وفريمون سعرات عليه. تما تهابطه هابطه بحالاتها هاربه منه، حتى غادي تفاجئ بالطعنات في الظهر ديالها، ثلاثه ديال الطعنات. تخيلوا السيد تعدى عليها وهي غارقه في دمها. المهم بعد ما سالا الجريمه ديالو والاعتداء ديالو، شد داك الموس اللي قتل به بشرى، داروا في واحد الميكا، غسلوه مزيان، داروا في واحد الميكا، حيد حوايجو حتى هما داروهم في واحد الميكا، ورون دارو مزيان على اساس راه شفار اللي دخل ليها، وهز داك الحويجات وداك الموس
داهم لواحد الشجرة حدا الجامع، حفر مزيان، خشاهم فيها ودار واحد الحجرة كبيرة فوق ديك الحفرة باش يعلّم البلاصة فين حط داك الشي. وتخيلوا معايا دار هاد الشي كامل وبكل برودة الدم، بكل قسوحية الوجه، مشى للجامع، وصل العشا مع صحابو كأن شيئًا لم يكن. المهم عبد القادر جابوه البوليس، وراهم البلاصة فين دافن الموس والحوايج اللي دار بهم الجريمة، ومنها دار إعادة تمثيل الجريمة، وفي الأخير غادي يحكموا عليه بالمؤبد. القصة ديالنا وصلت للنهاية ديالها. قولوا لي نتوما رأيكم في لي كومونتير شنو واش هاد الحكم اللي خدا هاد السيد هذا واش كافي؟ وشنو رأيكم في هاد الناس اللي المجرمين الحقراء؟ دابا تخيلوا معايا دا راجل شارف كيدير بحال هاد الجرائم ويمشي يتدرق في الصلاة وفي الدين، راه لا حول ولا قوة إلا بالله. المهم إلا كانوا كيعجبوكم القصص المغربية أكتر من القصص الأجنبية قولوها ليا في لي كومونتير، حتى أنا كيعجبوني المغربية أكتر. وما تنساوش إلا عجبكم المحتوى ديالي وبغيتو تشجعوني أكتر باش نحط لكم فيديوهات أكتر، تفولويو لاباج ديالي وديروا واحد لايك وخليو ليا كومونتير زوين بحالكم، وتهلاو في راسكم. السلام عليكم.